يا مساء الفل، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. فيديو جديد معانا النهارده، وروتين النهارده مشجع جدا جدا، وهيحفزك وهيشجعك كده. لو انت وراكي اي حاجه في بيتك هتقومي تخلصيها معايا، وعلى ما الفيديو يخلص تكوني خلصتي كل اللي وراكي. روتين النهارده حاجه كده بسيطه، وان شاء الله هننظم مع بعض شويه حاجات كده في اوضه الاطفال. هنغير ملايات السراير، هنمسح الارض ونفرشها من تاني، هنلمع الحيطان وهنعطرها كده، وهنخلي كل ركن في الأوضة بيطلع ريحة نظافة كده. وهقول لكم على المعطر اللي أنا بستخدمه، وبعطر الحيطان بتاعتي ازاي، بعطر الأرضية بتاعتي ازاي، وبرده الدواليب. هقول لكم أفكار كتير. طبعا زي ما احنا متفقين مع بعض، ما بندخلش الفيديو ونخرج منه غير لما بنطلع ولو بمعلومة واحدة بس كده مستفيدين بيها. فالفيديو بتاعنا ان شاء الله مليان كده افكار وحاجات كتيره حلوه. بس عايزاكم قبل ما نبدا الفيديو مع بعض كده تنزلوا الاول تعملوا لي لايك، وكمان اشتركوا في القناه لو انتوا اول مره تشوفوا قناتي ولسه ما اشتركتوش. اشتركوا في القناه وفعلوا زر الجرس على الكل عشان يوصلكم كل اشعار بالفيديوهات الجديده اللي بنزلها اول باول. تعالوا نشوف بقى عملنا ايه. طبعا انا كنت في الفيديوهات اللي قبل كده قايله لكم اني انا قعدت يعني مثلا بتاع اسبوع كده كنت بفضي في الدولاب بتاع اوضه الاطفال، لاني طبعا انا من اول جوازي كنت عامله دولاب اوضه الاطفال ده كله، كنت اخداه لنفسي، كنت حاطه فيه كل هدومي الشتويه اللي هي بتاعه الخروج بس. يعني الهدوم الشتوي البيتي ببقى شايلاها في الدولاب التاني، ولكن بتاع اوضه الاطفال ده كنت ببقى حاطه فيه الهدوم الشتويه الخروج بس. فطبعا بما اني حامل وكده الحمد لله، فانا طبعا كنت اخده كده يعني كورنر صغير كده في الدولاب لآسر، حاطه فيه هدومه والشوزات بتاعته والكلام ده كله. طبعا الشوزات منفصله عن الهدوم، ولكن بقى حبيت ان انا افضي الدولاب كله باكمله كده علشان خاطر يعني احط فيه بس الحاجات اللي هي الاساسيه المهمه، زي مثلا ملايات السراير بتاعه الاطفال، الدفايات، وكمان الفوط. انا جبت الفوط في الدولاب ده بتاع اوضه الاطفال، لاني كمان يعني عملت كده شويه تغييرات، لان الدولاب جوه طبعا عندي كان اتملى واترس، وطبعا في هدوم كتير شلتها تحت السرير. هبدا بقى ان انا اعمل الموضوع اللي هو ايه، في الصيف اطلع الصيفي وادخل الشتوي والكلام ده كله. فقلت مش مهم، المهم ان انا كده افضي مكان، بحيث لما اجيب الهدوم بقى وهم هيبقوا محتاجين طبعا مساحه في الدولاب بتاعهم وكده، فقلت بقى افضيه لهم عشان يكون جاهز، وعلشان بعد كده بقى ما اتلخبطش والموضوع معايا يخش بقى في يبقى هدومي وهدومهم وكده. قلت لا، عشان يبقى بالي رايق كده ومنظمه كل حاجه وعارفه بقى حاجتي فين والكلام ده كله. فعشان يبقى هو دولابهم مستقل بيهم، فبدات عملت ايه، نقلت بقى في ظرفه كنت حاطه فيها يعني مكان الفوط والملايات دي. انا كنت حاطه اللي هي الدفايات زي ما انتم شايفين كده، فنقلتهم بدلت الاماكن. وجبت الدفايات جبتها في المكان ده. طبعا لمعت كل حاجة ولمعت الخشب بالبخاخ كده. البخاخ ده حاطه فيه ايه، حاطه فيه مية وشوية معطر ايه، معطر فريدة ريحة النظافة. ممكن تستخدمي اي ريحة تانية، روايح فريدة كلها تحفة وثابتة وحلوة جدا. اول شلت التراب كده في فوطة، وبعد كده بدأت ان انا اعمل بالبخاخ والمع، وطبعا بنشف كويس جدا قبل ما ببدأ ان انا ارص حاجتي. طبقت كده الحاجة، نزلتهم طبقتهم برضو بطريقة كده مهندمة. طبعا اللي هو اللحاف الخريفي ده اللي هو تحت خالص ده بيتحط على الوشين، تحفة جدا اللهم بارك، حلو يعني. ده بيبقى طقم كده بملايات السراير. طبعا عايزه اقول لكم اني انا من اول جوازي شايله حاجات، يعني مش من اول جوازي قوي، يعني مثلا ممكن يكون بقالي بتاع 4 سنين كده او 3 سنين، شايله حاجات كتيره جدا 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 تحت السراير من حاجتي. زي ايه؟ زي فوط الاطفال انا شلتها كلها. قلت هبدأ ان انا اطلعها، ممكن الفترات اللي جاية دي ممكن ابدأ ان انا اطلع منها، لاني بقى هيبدأ بقى آسر يستخدمها والكلام ده كله. انا طبعا مخصصه له كده، كان في طقم ماما جايبهولي 4 فوط صغنطوط كده، ده محدده مخصصاه لآسر، عارف ان ده الطقم ده الفوط دي بتاعته بيستخدمها، فمش محتاجه طبعا ان انا اطلع فوط اطفال يعني اكتر من كده. غير قدام طبعا بقى ربنا يسهل كده ابقى اطلع بقى هي، ابدا اطلع حاجات تانية. ملايات السراير اللي انا رصيتها دي، انا رصيت طبعا يعني دورين كده ورا بعض، او اللي هم اسمهم صفين ورا بعض. دول طبعا مش كل ملايات السراير بتاعت الاطفال، انا عندي ملايات تانية كتير جدا، ولكن كل ده شلته، يعني ده انا ما بستخدموش شلته. استحرمت بصراحة ان انا افضل يعني حاطة كل الحاجات دي عرضها كده في الدولاب وما بستخدمهاش كلها طبعا، لاني قليل جدا لما بنستخدم اوضة الاطفال يعني، او بنقعد فيها. في فترات بتجيلنا بنبقى حابين ان احنا نقعد فيها، وفترات تانية لا ما بندخلهاش كتير خالص.
فقُلت لأ، عشان ما أبهدلش الحاجة كلّها أو أهدّرها والتراب طبعًا والكلام ده كلّه خسارة، فقُلت لأ، اللي أنا باستخدمه هاحط حبّة كده أبدِّل فيهم اللي هُم اللي أنتم شُفتوهم دول والباقيين كلّهم شِلتهم، وهكذا برضه عملت في حاجتي اللي هي بتاعة أوضتي، فوط كتير جدًا فوق ما أي حد يتخيّل شِلتها، أطقم بقى، يعني شِلت أطقم كاملة شِلتها، وبرضه ملايات السراير في حاجات عندي شايلاها برضه كتير، عندي برضه أطقم كوفرتايات شايلاهم بتاعة الأطفال شايلاهم، كل الحاجات دي طبعًا هابدأ بقى إن أنا أطلّعها في الفترات اللي جاية بعد ما أولد، آسر طبعًا هيبقى خلاص يعني هيبدأ بقى إن هو يستقل كده في أوضته والكلام ده كلّه، فهابدأ إن أنا أطلّع طبعًا لحِفة الأطفال، أنا كنت باطلّعها لمّا بيبقى جاي لي حد الكلام ده كلّه، فبابقى بافرش طبعًا ملايات السراير زي ما هي، وباحط عليها دفايات، وكمان باطلّع لحِفها من عندي. فالفترات اللي جاية طبعًا لمّا آسر هيستقل في أوضته، هابدأ أستخدم الحاجات دي بشكل مستمر على طول، فهابدأ إن أنا أطلّع كل الحاجات اللي عندي أو يعتبر أغلبها، مش هاهدّر برضه كل الحاجات، ولكن أنا باحب التغيير، فممكن إن أنا أطلّع يعني كمية كبيرة من اللي عندي، علشان خاطر أغيّر على طول وأنوّع كده في الفرش والحاجات دي كلّها، وأنا اللهم بارك عندي حاجات كتير، يعني كده لازم هاستخدم كل ده. دي حاجة. الحاجة التانية إن أنا طبعًا قُلت لكم إن أنا نظّمت الدولاب ودي حاجة ريّحتني نفسيًا جدًا، فضّيت أماكن كتير، في شُنط طبعًا أنا سايباها اللي هي بقى هاشوف كده المقاسات والكلام ده كلّه، وبعد كده اللي مش هاستخدمه أو هاحس إن هو خلاص صِغِر خالص أو كبير أوي، كل ده برضه باشيله تحت السرير، ولكن أنا مستنية طبعًا إيه، ربنا يكرم كده ويسهّل بعد الولادة. بعد كده عملت إيه، غيّرت ملايات السراير، لمّعت الخشب بتاع السراير والكابوتونيه اللي ورا. لمّعت كل ده، نفّضت المراتب، بدأت فرشت الملايات كده على نضافة، طبعًا أنا كنت منضّفة الشباك من قريب، بعد ما غيّرت الملايات عملت إيه، فكّرت كده عندي اللي هي الترابيزة دي كانت جاية لآسر في عيد ميلاده، فآسر طبعًا بيطلّعها كتير جدًا بقى بيطلّعها ويحط عليها في كده عنده كتابين بيطلّعهم ويبدأ يجيب الألوان والأقلمة اللي عنده كلّها ويبدأ بقى إيه، يقعد يشخبط والكلام ده كلّه، فأنا قُلت ممكن برضه أبقى أستخدمها وأحط له مثلًا عليها وجبة فطار، عشا، الكلام ده كلّه وياكل كده مع نَفْسه، فقُلت عشان برضه ما تتبهدلش والحواف بتاعتها يدخل تحتها حاجة أو كده أو تتبهدل، لأ أنا هاحافظ عليها، هاحط عليها الsticker اللي أنتم شفتوه ده اللي هو المفرش الroll ده، لونه خشبي كده حلو جدًا، جدًا، عايزة أقول لكم إن أنا كنت جايباه ما كانش رخيص يعني، ولكن الحاجات دي بتبقى تمنها فيها، بمعنى إن هي بتحافظ لِك على حاجات كتيرة جدًا، بتستخدميها استخدامات كتير أوي، بتحافظ لِك على حاجات كتير أوي، فدي من الحاجات اللي ما تستخسريش فيها الفلوس يعني. وحاجة تانية إن هي برضه بتدّيكِ نوع من التغيير، عينِك بتشوف الحاجة بشكل مختلف، من الحاجات برضه اللي أنا ما اتردّيتش إن أنا أجيبها اللي هي الاستيكرات اللي هي الخشبية، فرُحت جايباه كده هو طبعًا بيتلزق، يعني بيتشال كده اللي هو الورق اللي فيه وبيبدأ إن هو يتلزق، ولكن أنا ما عملتش كده بصراحة، أنا لزقته بلزق عادي خالص، يعني عملته كده من تحت من الترابيزة من تحت وبدأت إن أنا لزقته باللي هو اللزق العادي خالص ده. السولوتيب، حطيت فيه السولوتيب ولزقته عادي خالص عشان برضه يبقى سميك معايا شوية ما يبقاش رقيق ومن أقل حاجة يتقطّع أو ياخد الرسمة مثلًا اللي على الترابيزة ويتشال، أنا مش عارفة هي متهيأ لي هي نضيفة ومش الرسمة بتاعتها مش هتتشال ولكن برضه إيه، ما حبيتش إن أنا أبهدله يعني، فحطيته بالشكل ده، وكده أنا حافظت على الترابيزة، وفي نفس الوقت غيّرت من شكلها وشكلها برضه بقى حلو جدًا. ده بالنسبة للترابيزة والsticker. وهنا بقى كان طبعًا أنا كنت قبلها في الصالة لامة الدنيا وكان في غسيل كده طبّقته وشيلته، طلّعت بقى الشميزات منه، شميزات جوزي، شميزات آسر، وقُلت أكويها كده بالمرّة وأنا واقفة، جِبت المكوة وبدأت إن أنا كويتهم، وبعد كده شِلتهم كده جاهزين علّقتهم في الشماعات، وكده بقت الدنيا تمام. هنا بقى الbox ده كده كان عندي في الأوضة بتاعتي، فبدأت إن أنا فضّيته وشُفت له بديل يعني، عملت كده إعادة تدوير لحاجة عندي كبديلة، وجِبت ده هنا بقى في الأوضة، كان في بُصّوا اللي هو الحاجات بتاعة المخدات دي كانت بتاعة طقم أوضة الأطفال بتاعي اللي هو بتاع جوازي يعني، كنت شايلاهم كده فطلّعتهم، لإن أنا إن شاء الله يعني هابقى أطلّع الطقم ده قريب وأفرشه، لإن أنا يعتبر من ساعة الجواز ما فرشتوش، كنت شايلاه يعني محتفظة بيه كده في العلبة بتاعته، ولكن استغربت إن أنا شايلة اللي هُم بتاعة المخدات دي هنا هي، وبيبقى معاهم كده زي برواز برضه نفس القماشة،
فشيلتهم طلعتهم وحطيت فيه القلب اللي انتوا شفتوه ده، وكمان الألبومات بتاعة الصور، وحطيتها في مكان عالي كده في الدولاب بتاع آسر علشان ما تتبهدلش. هنا بقى بدأت جبت طبق كده فيه مَيّة، وحطيت فيه برضه معطر اللي هو فريدة ريحة نضافة، وبعد كده هاحط من اللي هو ده فلاش 7 في 1. ده أنا قُلت لكم قبل كده إن هو تحفة، يعني فوق الفظيع. اللي حابب إن هو يجيبه ليه 7 استخدامات، اعملوا screenshot حلو جدًا، جدًا. هاقول لكم باستخدمه في إيه، باستخدمه في السجاد لو في بقعة، في الأنتريهات لو عايزة تغسلي أنتريه، في الحيطان لو في مثلًا شخبطة الكلام ده كله، أو اللي هو اللحوسة أو التطبيع بتاع الإيد، بيبقى حلو جدًا، جدًا وبينضف معايا. بتستخدميه لغسل البوتاجاز، لغسل الحوض، لغسل الرخامة، تلاجة، فرن، دهون، سيراميك، كل حاجة تتخيليها وما تتخيليهاش بيبقى طبعًا مكتوب عليه كده من ورا، بيبقى الاستخدامات بتبقى موجودة عليه. آمن جدًا، جدًا، كويس حلو، مش زي الباور اللي إحنا بنستخدمه اللي هو الأسود أو أيًا كان النوع. بمجرد ما بييجي على إيدِك كده بيبوّش إيدِك، لأ خالص، آمن، أحسن يعني أحسن من الحاجات دي بكتير من ناحية الحتة دي. فحطيت منه شوية كده مع المَيّة، طبعًا ادّاني نضافة وادّاني تعطير، لإن أنا حاطة معطر فريدة زي ما قُلت لكم. هنا للأسف الشديد المساحة دي كنت أول مرّة أستخدمها، اللي هي مساحة الباركيه. أنا جايباها من غير اللي هو الجردل بتاعها ولا حاجة، أنا جايباها هي كده بس، وركبت لها إيد من عندي وبدأت إن أنا أمسح بيها. للأسف يعني كان أول استخدام وآخر استخدام، لإن هي اتكسرت مني. اتعافيت عليها شوية أو مش اتعافيت، مش عارفة يعني، مش عارفة هي أصلًا خفيفة والّا إيه، فلقيتها كده راحت مكسورة وطارت. فبدأت بقى أستخدمها بإيدي استخدام عادي خالص، كمّلت باقي الأوضة بإيدي من غير إيد المقشة دي. فيعني الحمد لله إن أنا كنت عملت الحيطان من فوق، اللي هي الأماكن العالية، كنت نضفتها ومسحتها ولمّعتها وكانت الدنيا تمام. طبعًا قبل ما بتعملي الخطوة دي بتبدئي إن أنتِ كده بأي قماشة أو أي حاجة تكون ناشفة، تبدئي إن أنتِ تنفّضي الحيطان بتاعتِك لو عليها تراب كتير متراكم، عشان خاطر لو بدأتِ إن أنتِ تمسحي بالمساحة أو بالموب دي كده وهي مبلولة من قبل ما تشيلي التراب الأول، هيطين معاكِ وهيدّيكِ نتيجة وحشة جدًا. طبعًا زي ما أنتم شُفتوا كده أنا كان التراب عندي بسيط خالص مش كتير، فما ادّانيش حتّة اللي هو يلبّخ مكانه والكلام ده كلّه، لأ مسحت ونضّفت الحمد لله وادّتني نتيجة حلوة جدًا. وعايزة أقول لكم إن أنا كمان من ضمن الحاجات اللي عملتها إن أنا حطيت من الsticker الخشبي ده تحت الإزازة بتاعة الكومود بتاع أوضة الأطفال، برضه ادّتني نتيجة حلوة جدًا، جدًا. كان في كده شكل كده كرتوني كنت حاطاه، كان برضه شكل حلو أوي، ولكن حبيت إن أنا أغيّر فشيلته وحطيت اللي هو الsticker الخشبي ده، ادّاني كده تغيير وكان شكله حلو جدًا. عملت إيه بعد كده، مسحت الأرضية، طبعًا برضه زي ما قُلت لكم أنا مُعتمدة إني أنا باحط في كل مَيّة باستخدمها في تلميع أو مسح أو تعطير، اللي هو المُعطِّر بتاع فريدة بريحة النضافة أو أيًا كان الريحة اللي عندي. أنا استخدمت روايح كتيرة جدًا، توت، عود، بهجة، حاجات كتير، فهو كل روايحه عامةً تحفة وحلوة جدًا. هنا طبعًا بقى بعد ما خلّصت وفرشت الأوضة وكانت الدنيا عندي اللهم بارك تحفة جدًا. دخلت بقى قُلت أكافئ نفسي كده في آخر اليوم، عملت إيه، ده مشروب بديل للcoffee mix تحفة جدًا، ده مش مقاطعة، ده معانا، منتج مصري 100% حلو جدًا، اسمه VIP. هتلاقوه فين، هتلاقوه في سوبر ماركت بيم. حلو أوي، تقريبًا سعره ما يتخطاش ال3 جنيه ونُص الظرف، باجيب منه على طول. عايزة أقول لكم بيدّيني نفس الطعم وأحلى كمان، وفي منه كمان 2 في 1 و3 في 1، يعني بسُكّر ومن غير، فهو حلو جدًا، ده تقدروا تجيبوه بديل للcoffee mix، لإن باشوف ناس كتيرة جدًا، جدًا بتنزّل إيه البديل ليه، هو ده البديل ليه، ده المنتج اللي أنا يعني لقيته كان كويس. وبس كده يكون الفيديو بتاعنا خلص، أتمنى يكون الفيديو عجبكم وتكونوا استفدتوا ولو بمعلومة واحدة، وطبعًا ما تنسونيش باللايك وتشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس على الكل عشان يوصل لكم كل إشعار الفيديوهات الجديدة، واستنوا مني فيديو جديد. باي باي.